المساعي وامنح الناس حبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. كن سموحا لخصمك، تلقى خصمك أحبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. واحتفل بالمودة، إنما العمر مدة. بلغ الخير قصدك دائما وارضي ربك. واحتفل بالمودة، إنما العمر مدة. بلغ الخير قصدك دائما وارضي ربك. كن جميل المساعي وامنح الناس حبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. كن سموحا لخصمك، تلقى خصمك أحبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. كن جميل المساعي وامنح الناس حبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. كن سموحا لخصمك، تلقى خصمك أحبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. واحتفل بالمودة، إنما العمر مدة. بلغ الخير قصدك دائما وارضي ربك. واحتفل بالمودة، إنما العمر مدة. بلغ الخير قصدك دائما وارضي ربك. كن جميل المساعي وامنح الناس حبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك. كن سموحا لخصمك، تلقى خصمك أحبك. بيض الله قلبك، بيض الله قلبك.